مريم. سبونج بوب. سمي لي مسلسل كرتوني شهير. سبونج بوب. ها؟ سبونج بوب. okay ابراهيم. سبونج بوب. وانتي؟ ساسوكي. ها؟ ساسوكي. سازوكي. okay، ثلاث اجابات قالوا. مصطفى يمك الجواب، انتبه وقول لي وقرر وقول. سبونج بوب. ها؟ سبونج بوب. اصلا انا ما اعرف الفظه. هذا منو هذا؟ مسلسل كرتوني، هذا الجيل مال هذا الجيل. شو اسمه؟ سبونج بوب. سبونج بوب. يلا خلينا سبونج بوب، خلينا نشوف. خطأ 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 خطأ. منو قال شنو غير هذا السبونج بوب؟ شنو؟ سازوكي. سازوكي. يعني سازوكي انا كنت احبه، سازوكي يطير وما ادري شنو. منين جبت سبونج بوب؟ وبصفك وقالت لك سازوكي. خوشناو، انا اسف جدا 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 لخسارتكم، واخذوا 395 من صفر الى 395. انا اسف جدا، يعني حضوركم طبعا جميل كان، خاصة مريم الوجه الضحوك وابراهيم وحنان ومصطفى، حضوركم رائع جدا جدا.